يل عندك حاجة يم العباس ابو فاضل، يل قاعد ببيتك وتشوف قناة كربلاء المقدسة، يل جاي تزور العباس وعندك حاجة، خلي الحاجة بقلبك وتوجه إلى ضريح أبو الفضل سلام الله عليه. ترى العباس ينطي الحاجات وما يقصر، بديك ينطيك الحاجة. مجرب العباس صاحب حظ وبخت، كان أمير المؤمنين ووارث علي بن أبي طالب. يلا توجه من كل قلبك وقل للعباس دريت وجهي إليك وادريك ما تخجل. أنا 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 دريت وجهي إلك وادريك ما تخجل، درت وجهي إلك وادريك ما تفشل، درت وجهي إلك تدريني يا العباس هم وضيم تدري هواي متحمل. أنا دريت وجهي لك وبابك تعنيت، اي والله تعنيت، الزمت شباكك وبالله متوسل. أنا درت وجهي لك وجنا الفرج مولاي، الحاجة معلقة وادريك ما تخذل، ما تخذل. درت وجهي لك ما بي حيل جروح، انا ما بي حيل جروح، وانت.